انا لو اعرف ان الموضوع هيوصل لكده وان دمها هيبقى في كل مكان ما كنتش جبتها لها ابدا. صوتها مش راضي يفارقني طول ما انا عايش. انا اسمي خالد النبوي، ساكن في مساكن دهشور، لسه عريس جديد ما كملتش شهرين. موضوعي كله بدأ لما كنت مروح بالليل من الشغل ولقيت حاجة كده بتلمع في الارض. قربت من الحاجة دي، لقيتها سلسلة دهب بس قديمة شوية. الفرحة ما كانتش سيعاني، فقررت اروح اشتري علبة واديها لمراتي هدية. فعلا رحت المحل هدايا واشتريت افخم علبة هناك وحطيت فيها السلسلة. خبطت على الباب وأميمة مراتي فتحت لي، وكان على وشي نظرات فرحة. فلقيتها بتقولي جايب لي هدية صح؟ قلت لها وعرفت منين يا زكية؟ قالت لي باين على وشك، ها جايب لي ايه؟ بعديها طلعت العلبة من جيبي وكان على وشها نظرات فرحة عمري أبدا ما هنساها. بعديها لقيتها حضنتني زي كل مرة بجيب لها حاجة وقالت لي أنا بحبك أوي يا خالد، ربنا يخليك ليا. ودي كان آخر مرة ألاقيها مبسوطة فيها بعد اللي حصل من الملعونة دي. في نفس الليلة لقيت أميمة بتتراش وقاعدة على طرف السرير، فصحيت قلت لها مالك يا حبيبتي؟ قالت لي انت كنت صاحي؟ قلت لها لا بس انا لسه صاحي دلوقتي. بدأت تحضني وتعيط وبتهته وهي بتقول انا مش عارفه ايه اللي حصل. انا صحيت لقيتك بتبصلي جامد ومبرق لي، جيت اقول لك مالك لقيتك بتقول لي في كلام غريب انا مش فاهماه. صراحه انا خفت منك جدا وقتها، فضلت اصرخ بس صوتي مش راضي يطلع. فجأة واحدة لقيتك تحولت لواحد شبهك بس مخيف، وفضلت اقول لك مالك يا خالد وانت ما بتردش. مفيش دقيقة ولقيتك عمال تصرخ جامد في وشي وتقول لي لماذا عبستي في الميراث؟ فضلت اقول لك ميراث ايه وايه اللي انت عمال تقوله ده؟ فجأة لقيتك مسكت السلسلة وجسمي كله اتنفض وقتها وفضلت تخنق فيا وكنت مش قادرة اتنفس. غمضت عيني جامد ومفيش كام ثانية وفتحتها لقيت الأوضة كلها رجعت طبيعية وانت نايم جنبي، وخفت اصحيك او لقيتها فضلت تعيط تاني على كتفي وتقول لي انا خايفة اوي يا خالد. فضلت اقول لها ده كابوس وكل حاجة رجعت اهي، نامي انتي بس وكل حاجة هتبقى حلوة. فضلت اهديها لغاية ما نامت، وانا قمت قلت اروح اشرب مية. دخلت المطبخ عادي وفتحت التلاجة، لقيت راس أميمة جوه التلاجة. اتفزعت وغمضت عيني وفتحتها لقيت كل حاجة رجعت طبيعية تاني. فضلت اقول لنفسي عادي تهيؤات. بعدها شربت، بس وانا داخل الأوضة لقيت طيف بيجري قدامي. فضلت اركز ايه ده، ما لقيتش حد. بعدها دخلت انام، بس صحيت على صوت أميمة جنبي وهي بتقول لماذا عبست في ميراث حواء؟ فضلت اقول لها ميراث ايه وحواء ايه، انت تعبانة ولا ايه؟ لقيتها دورت وشها ليا وكان وشها شاحب وعينيها بيضة. انا خفت منها جدا وما كنتش عارف اعمل ايه. بس بعدها لقيتها مسكت في رقبتي وفضلت تخنق فيا وتخنق فيا وفي رقبتي لغاية ما كنت هطلع في الروح، وانا عمال اصرخ واقول هتموتيني يا أميمة هتموتيني. بعدها لقيت أميمة بتخبط على كتفي وتقول لي مالك يا خالد، في ايه، هموتك ليه؟ بعدها قمت نطرت من على السرير، انا كنت بحلم انك بتخنقيني. قالت لي بخنقك ليه يا حبيبي انت كويس، ده اكيد كابوس. قلت لها انت مش فاكرة اي حاجة من امبارح؟ قالت لي شكرا على السلسلة. قلت لها لا، انت صحيتي بالليل وفضلت تقولي لي انك شفتيني وكلام عن ميراث وكده. قالت لي بس انا ما صحيتش بالليل اصلا يا حبيبي، اكيد ده كان حلم. بعدها قمت اغير هدومي وانا متأكد ان صحيت وان ده مش حلم، وقلت لما اروح الشغل اكيد هنسى كده. ركبت العربية، بس وانا في طريقي للشغل لقيت حاجة غريبة جدا. لقيت حد بيجري ورايا وسريع جدا لدرجة انه كان جايبني وانا بسوق العربية. وقفت في نص الطريق اشوفه عايز ايه، بس لقيته لوحده وخبط على ازاز العربية. كان وشه عامل زي الكرتون وبيقول لي الميراث. قلت له ميراث ايه؟ ضحك بس ضحكة غريبة وقال لي ميراث حواء. سبته ومشيت، بس بصيت على المراية لقيته لسه واقف مكانه ومبتسم لي وعمال يشاور لي. قطع حبل تفكيري صوت مقطورة بتزمر لي جامد. حودت العربية جامد واتفاديتها وكملت طريقي ووصلت للشغل. أول ما دخلت الشغل كان طبيعي جدا،
بس انا كنت تعبان قوي، فدخلت مكتبي ونمت. صحيت على صوت خلوشة جامدة جنبي. بصيت جنبي لقيت المكتب كله فاضي ومضلم. فتحت نور كشاف الموبايل، لقيت حاجة صغيرة عمالة زي اللعبة عمالة تجري في المكتب. لقيتها راس أميمة، تحتيها حاجة صغيرة بتحركها يمين وشمال. اتخضيت ورجعت لورا وفضلت اقول يا رب يا رب. بس خدت بالي ان السلسلة اللي جبتها لها لقيتها متعلقة على باقي رقبتها وأكنها ملزوقة. فضلت ارجع لورا، بس كل ما ارجع الراس دي تقرب والأوضة بتضيق اكتر واكتر. بعدها لقيت حاجة جاية من بعيد وبتزحف على بطنها. كانت واحدة ست، بس شكلها مخيف جدا. بعدها بصت لي وكان وشها شاحب وعينيها بيضة ووشها مليان دم ورقبتها شبه مقطوعة. فجأة قربت مني وقالت لي لماذا ميراثي أنا؟ في اللحظة دي لقيت أحمد بيخبط على كتفي وبيصحيني وبيقول لي أستاذ خالد أستاذ خالد. صحيت وقلت له أميمة ماتت. قال لي يا أستاذ خالد أنت من ساعة ما جيت وأنت نايم وما صحيتش، والساعة دلوقتي داخلة على 11. من غير تفكير زقته وخدت مفاتيح العربية ونزلت جري على الطريق. حودت العربية وانا سايق بسرعة قوي، قامت العربية اتقلبت. طلعت من العربية وانا متصاب وجريت على البيت. اول ما دخلت الشقة لقيت أميمة قاعدة على الكرسي، واول ما شافتني جريت عليا وقالت لي مالك يا خالد في ايه؟ قلت لها هات السلسلة اللي اديتها لك. قالت لي مالها السلسلة؟ قلت لها هي فين بس؟ قالت لي جوه في الدولاب. جريت على جوه وفتحت الدولاب. بعدها خدت السلسلة دي ورميتها من الشباك. بعدها طلعت بره في الصالة، لقيت النور مضلم. فضلت انده على أميمة بس مفيش حد بيرد عليا. فضلت اعلي صوتي واقول يا أميمة انت فين يا أميمة؟ لقيت صوت جاي من ورايا وبيقول لي لماذا ميراثي انا؟ من غير ما ابص ورايا قلت لها ميراث مين؟ انت مين؟ الصوت الغريب ده رد عليا انا حواء. رديت عليها وقلت لها انت صاحبة السلسلة. لقيتها ضحكت وقالت لي هتموت زي اي حد طمع في ميراثي. فجأة لقيت حاجة بتشدني من ورايا وفي ضوء خفيف جاي من بعيد، كان ضوء كشاف الموبايل. جريت عليه وخدته وجيت ابص ورايا، لقيت منظر عمري ما هنساه في حياتي. لقيت واحدة شكلها بشع وراسها مقطوعة ووشها شاحب وازرق والدم عمال يسيل منها. فجأة واحدة لقيتها قربت مني مفيش ثانية وكانت ماسكة في رقبتي وعمالة تخنق فيا. من دون تفكير مسكت الفازة اللي جنبي وضربتها في دماغها، مع اني متأكد ان ده مش هيعمل لها اي حاجة ولا هيأذيها ولا هيبعدها عني. بس الغريب ان في دم كتير جدا نزل من راسها. ولقيت صوت مش غريب عليا بيقول لي ليه كده يا خالد انا عمري ما اذيتك. كان صوت أميمة بيرن في ودني. النور كان رجع وأميمة قدامي والدم بيسيل من راسها، وانا عمال اقول لها انا اسف يا أميمة والله ما كنت اقصد، انا كنت بحاول احميك. لسه صوت حواء في دماغي وهي بتقول لماذا ميراثي انا. والتسجيل اللي سجله خالد قبل ما يذبح نفسه كان خلص على كده، ولقينا السلسلة في رقبة القتيلة أميمة. تؤمر بحاجة تانية يا فندم؟ شرحوا الجثتين دول وبالذات خالد، اعرف لي سبب الوفاة بالظبط، والسلسلة دي حطها في غرفة الأدلة. تمام يا فندم. تؤمر بحاجة تانية؟ امشي انت يا مصلح. وبعد مرور مدة يا فندم زي ما بقولك كده القضية دي في حاجة، ودي مش أول مرة تحصل، والمرة دي الموضوع ده في السلسلة جن وعفاريت. جن وعفاريت يا حضرة الضابط؟ من امتى شغلنا مبني على الجن والعفاريت؟ انصرف من قدامي حضرة الضابط، ويا ريت تطلع الخرافات دي من دماغك، وانا هوكل القضية لحد تاني، وانت خد لك يومين تريح فيهم اعصابك. الو يا مصلح، عايزك تشوف لي مين حواء دي اللي مكتوبة على السلسلة، دور لي عليها بأي طريقة، دي شغلتك اليومين دول، وبعت لي ملف قضايا حواء. بس يا فندم انت موقوف. نفذ يا مصلحي انت هتناقشني. انا الضابط عبد الله خيرت. الموضوع المرة دي اكد لي ان الحوار ده مش مظبوط وان في حاجة غلط، بالذات لما جات لي في الحلم. الموضوع بدأ لما صحيت لقيت السلسلة في رقبة مراتي وهي نايمة جنبي، بس دي ما كانتش مراتي، دي كانت واحدة تانية انا معرفهاش. صحيت اقول لها انت مين؟ ردت عليا بابتسامة باهتة وتقول لي حواء. فحواء اختارتك. قلت لها واختارتني انا ليه؟ قالت لي انت يا عبد الله ومش هسيبك. كل حاجة وقتها اختفت. ندى مراتي صحيت مفزوعة وبتقول لي انا حلمت انك اتجوزت عليا يا عبد الله. قلت لها واتجوز عليكي ليه بس يا حبيبتي؟ اهدي بس. بعدها قلت اقوم اطلع البلكونة اولع سجارة ولا حاجة.
لقيت ندى صاحية. انت مش كنت لسه جوه ولا ايه؟ لقيت صوت حشرجة طالع منها زي الميتين، وبعدها فضلت تضحك وتضحك ضحكات غريبة ورا بعض، ومدياني ظهرها وبتقولي حواء اختارتك ومش هتتراجع. رديت بكل عصبية انت مين وعايزة ايه؟ بتعملي كده ليه في الناس؟ لقيتها لفت وبصت لي، كان وشها بني ادمة عادية جدا تكاد ان تكون ملكة جمال، ولقيتها بتقولي اختارتك انت يا عبد الله. قلت لها يعني ايه اختارتني انا؟ بدأت البنت دي تبكي، اللي هي اكيد حواء. قلت لها انت مين اصلا؟ انت مين اصلا وليه بتعملي كده؟ انت عارفة قتلتي كام واحد؟ لقيتها بتقولي بس انت مختلف عنهم. قلت لها يعني ايه مختلفة؟ انت مجرمة وميتة. في اللحظة دي لقيت وشها اتغير ورجع شاحب لواحدة رقبتها شبه مدبوحة وعينها بيضة وهدومها مقطعة، وبتقولي انا مش ميتة، انا مقتولة زي كل اللي ماتوا. فجأة لقيت حاجات قصيرة في الصالة وبدأوا يمسكوا في رجلي، وأول ما لمسوني حسيت بنار في رجلي أكن الجحيم لمسني. وقعت على الأرض وما كنتش قادر أتحرك ولا قادر أعمل أي حاجة. رفعت راسي وبصيت لها. انت بتعملي كده ليه؟ قالت لي حواء اختارتك ومراسم الزواج بدأت. في اللحظة دي كل حاجة اختفت، ولقيت ندى مراتي بتصحيني من النوم وعمالة تقول لي مالك يا عبد الله مش مظبوط ليه؟ وعمالة تقول مراسم الزواج لا. قلت لها انت مش فاكرة اي حاجة من امبارح؟ قالت لي هو حصل ايه امبارح؟ قلت لها خلاص. لفت ظهرها ومشيت شوية، ولقيتها قالت لي بالحق مصالحي بعت لك ظرف كده ومحطوط بره على السفرة. قمت اتنطرت من السرير وطلعت اشوف الدوسيه، بس ركزت بعدها اني انا رجلي ولسه وجعاني. بصيت على رجلي لقيت اماكن حروق على رجلي بس معلمه من امبارح، معنى كده ان ده ما كانش حلم وان ده كان حقيقه. بصيت في الدوسيه لقيته مجموعه من القضايا اللي كان فيها اسم حواء، وتقريبا كل الكلام كان شبه بعض الا واحد بس كان كاتب ورقه واحده ومش كامله. فضلت اقرا في الورقه وكانت كالاتي: انا عمرو احمد، حياتي اتغيرت 180 درجة بعد ما لقيت سلسلة لواحدة اسمها حواء. في الأول كنت بشوفها وببقى عارف إني صاحي، بس بعدها أصحى من النوم في نفس اليوم اللي شفتها فيها. في اللحظة دي لقيت واحدة بتتكلم ورايا وبتقول حواء حبتك انت، فانت المختار لمراسم الزواج والرفض ضريبة الموت. بصيت ورايا لقيت حواء ابتسمت وقلت لها وانت عايزة تتجوزيني ولا ايه؟ قالت لي حواء تريد روحك. قلت لها وانا مش موافق. قالت لي اذا الضريبة الموت، ليك 24 ساعة ومراسم الزواج هتبدأ في الجحيم. بعدها لقيت كل حاجة اختفت وحواء هي كمان اختفت، بس لقيتها سايبالي السلسلة على الكرسي وجنبها ورقة مكتوبة فيها ليكتمل مراسم الزواج بالرفض ضريبة الموت. بعدها قمت طلعت على الاسم، طبعا كله استغرب لان المفروض اني موقوف، بس دخلت اوضه الادله بس ما لقيتش السلسله، طبعا لانها جابتها لي مع انها كانت هناك. طلعت لمصلحي وقلت له عملت اللي قلت عليه يا فندم، دورت كتير ما لقيتش غير واحده اسمها حواء ماتت من 10 سنين بعد ضرب جوزها ليها لحد الموت، وبعدها اتذبحت، والسلسله دي لقوا الجثه لابساها بس بعدها اختفت، وبعدها بكام شهر ابتدت الحوادث دي تبدا فعلا، وان جوزها مات محروق هنا كمان في السجن. قلت له مين عمرو ده؟ قال لي ده ضحيه من الضحايا، بس الغريبه ان مراته كانت عايشه غير باقي الضحايا، هو مات محروق. قلت له محروق؟ قال لي يا فندم، وما اعرفش اي حاجه اكتر من كده، بس يا فندم مش هينفع علشان انا لغيت اجازتي، اعمل اللي بقوله لك وانت فاهم. تحت امرك يا فندم. بعدها دخلت المكتب وفتحت الملف، وفعلا كلام مصلحي كله صح، بس كان في جواب قديم جوه الملف مكتوب فيه كما عذبني سأعذبكم، ولا تظنوا أني إذا رحلت سأنسى ماذا فعلت بي هذه الحياة. فضلت أقلب في الملف ولقيت إن جوز حواء بعد الحادث بكام يوم اتوفى محروق في السجن قبل ما قرر إعدامه بأيام. كل الحاجات دي بيربطها يا ذبح الضحية يا حرقه، وده في حالة اختيار حواء للزواج منه. طب ليه حواء أصلا عايزة تعمل مراسم زواج؟ بس الغريب إن مفيش حد حاول يتخلص من السلسلة، معظمهم كان بيرميها بس محدش قرر إنه يدمرها. مسكت السلسلة حاولت أكسرها أعمل فيها أي حاجة ولكن ما قدرتش. حاولت أحرق السلسلة وأول ما قربت النار حسيت بمس كهربائي ضرب جسمي. حاولت مرة تاني وكان المس بيجي أقوى،
حطيت عليها بنزين وحرقتها، لقيت النار عليت وحواء طلعت وسط النار وبتقولي باقي على المهلة أقل من ساعتين، بس كان وشها باين عليه الحذر وهي بتقول كده. حاولت مرة واتنين لغاية ما طفيت السلسلة ومسكتها، لقيت باين عليها آثار الحروق، بس أنا محتاج حاجة أقوى من كده. بعدها عدى الوقت بتاع المهلة وكنت في مكتبي فعلا علشان مفيش حد في البيت يتأذى، ومش عارف حتى الفكرة دي جاتلي منين. فجأة لقيت زي بوابة ظاهرة في الحيطة، وكانت عبارة عن مملكة من النيران المشتعلة وفيها براكين ما بتعملش حاجة غير إنها بتنفجر. وسط ده كله طريق طويل بيودي لأعلى البركان ومصنوع من الذهب، وطلع منه حواء بلبس ملكي عبارة عن فستان اسود مطرز بكور من اللهب مشتعلة، وكان شكلها مخيف جدا. وبعدها بثواني كانت الكائنات الصغيرة دي داخلة وراها وماسكين في رجلي، بس المرة دي كانوا عشان يشدوني لجوه البوابة دي. بعدها قلت لها بس انا موافق، خلي كائناتك دي تبعد عني، انا اللي هخشها برجلي، بس انا عندي سؤال، انت عايزة تكملي المراسم دي ليه؟ قالت لي لازم يبقى عند الملكة وريث. قلت لها وريث؟ ابتسمت وشاورت لي للبوابة. طلعت السلسلة من جيبي وبعدها فضلت أقرب من البوابة أكتر، بس حسيت إنها بتشك فيا وفي تحركاتي. لقيتها بتقولي أنت هتعمل إيه؟ قلت لها مع السلامة يا حواء، الجحيم بينتظر. مسكت السلسلة ورميتها في النار من البوابة، ولقيتها بتقولي أنت مجنون، أنت بتعمل إيه؟ رحت لقيت نار من البوابة انفجرت في وشي، وحواء اتشدت لجوه البوابة وهي بتقولي هرجع لك يا عبد الله، هرجع لك. ما حسيتش بنفسي غير وانا في المستشفى والضباط حواليا، ومراتي بتقولي الف سلامة يا حبيبي، دول شوية حروق بسيطة. قلت لها حروق؟ قالت لي انت ايه بس اللي عمل فيك كده؟ قلت لها هو حصل ايه؟ لقيت مصلحي رد وقال لي احنا سمعنا صوت كركبة في مكتبك وفي نار طالعة من المكتب بتاع حضرتك، فدخلنا عليك وشلناك وطفينا الحريقة اللي في المكتب جوه. قلت له وحواء؟ لقيت كلهم بصولي وقالوا لي حواء. قلت لهم ايوه هي اللي عملت كده. القضية خلصت على كده يا مصلحي، انا عرفت السلسلة دي بتعمل كده ليه ومين حواء دي. قال لي قضية ايه يا حضرة الضابط؟ وحواء مين؟ قلت له قضية حواء والميراث. قال لي بس احنا ما عندناش قضايا بالاسم ده، ريح نفسك يا حضرة الضابط، انت اعصابك تعبانة شوية. دي السبرتاية بس اللي في المكتب ولعت. بعدها لقيت حواء وراهم وبتبصلي وتضحك وبتقولي اوعى تبقى فاكر انك هتخلص من حواء بالطريقة دي، حواء مش هتسيبك. قلت لهم حواء اهي، حواء اهي. كلهم بصوا لبعض، ولقيت ندى بتقولي هدي اعصابك انت بس يا عبد الله، مفيش حد في الاوضه. ومن يومها بشوف حواء كل يوم بالليل بتجيلي وبتقولي دورك قرب ويا عالم هيجي امتى. ودي كانت المذكرات اللي كان سايبها حضرة الضابط عبد الله قبل ما يلاقوه مدبوح في الاسانسير.